السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بجميع التلاميذ دوزيام باك ايكونومي اس او جي سي. مرحبا بكم في القناة ديال كور فلاش بلس. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الشرح ديال درس لي سويت نيميريك. دونك ممكن تواصلوا معنا بليزيور شوز، دونك سواء واتساب، فيسبوك، يوتيوب. الوغ غادي نبداو. اول حاجه هي كيسكو سويت. الوغ شنو هي سويت؟ سويت غادي نشوفوا واحد لانتروداكسيون. دونك عندنا هنايا واحد لي 4 ديال لي كارت، 4 ديال لي كارت عندنا. الوغ هنايا عندنا، دونك عندنا هنا جوج، داكوغ. عندنا هنا موان 5، عندنا هنايا 11 على جوج غاسين دو 7. الوغ كل كارطه من هادو غادي نرقموها. دونك الكارطه غادي نبداو هادي 0 كارطه 0، دونك هادي كارطه 0، هادي الكارطه 1، وهادي الكارت 2، وهادي الكارت 3. دونك كيما حنا غنشوفو من دابا، دونك 0 1 2 3. الوغ دونك لا كارت 0 لا فالور ديالها شحال؟ جوج. لا كارت 1 لا فالور ديالها موان 5. لا كارت 2 الفالور ديالها هي 11 على جوج. لا كارت 3 الفالور ديالها غاسين دو 7. شنو كنلاحظوا هنايا؟ الوغ كنلاحظوا بلي انه هادي، دونك هنايا كاع هاد لي نومبر اللي عندنا هنايا هما دي نومبر اونتي. شنو هما معنيت اونتي؟ الوغ لي نومبر اونتي هما لي زونتي ناتوريل 0 1 2 3 الى اخره. دونك 0 1 2 3 et ainsi de suite. دونك هنا هاد لي نومبر هادو، دونك بور شاك نومبر هنايا عنده فالور ديالو في هاد الكارت هادي. الوغ 0 الفالور ديالها هو 2، الفالور كيف ما قلنا هنا ديال 1 موان 5 et ainsi de suite. الوغ حنا هاد لي كارت هادو ما غاديش نبقاو نسميوهم دي كارت، غادي نعطيوهم واحد السميه هي ديال او. في الغالب كنسميوها هكا في لي سويت، ما كايناش غير او، مي دابا خلينا غير مع هادي او، داكوغ. دونك هنا شنو غادي تولي عندنا؟ دونك الاو 0، الاو 0 شنو غادي يعطينا؟ غادي يكون هو 2. الاو 1 هو شكون؟ هو موان 5. الاو 2 هو 11 على جوج اي انسي سويت. دونك ردوا معايا البال، كنكتبوا او، باردون. دونك هنايا مسحوا هادي، سي با غاف. دونك غادي نكتبوا او انديس 0. كنكتبوا او انديس 0. شنو او انديس 0؟ هي الفالور اللي عندنا هنايا. ما يمكنش لينا نكتب مثلا او انديس مثلا موان 1 ولا موان 2 ولا موان 3 ولا واحد 11 على جوج الى اخره. دونك ما كنعطيش شي رقم على هنايا يكون عدد سالب ولا يكون فيه كسر الى اخره. دونك هنا كنلاحظوا بلي انه كملوا بعدا نعطيهم الارقام. بوغ شاك كاينه واحد الغولاسيون ما بين هاد السطر اللي عندنا هنايا وما بين هاد لي فالور. دونك يعني بوغ هاد لي نومبر هادو عندنا دي زونتي اللي هما ان، ولكن الفالور تقدر تكون بوزيتيف، تقدر تكون نيجاتيف، تقدر تكون، المهم في الاخر غادي يكونوا هما هاد لي نومبر كي دايرين غيال. سي بون. دونك هذه هي شنو كنقصدوا بسويت. غادي نشوفوا هادشي كامل كيف ما عندنا هنايا. الو او 0 هي شحال؟ هي 2، او 1 هي موان 5، او 2 هي 11 على جوج، او 3 هي غاسين دو 7. دونك غادي نشوفوا دابا شنو معنيت سويت. الوغ سويت دونك عندنا واحد لو نومبر هو فاريابل ان، كيمشي لعند من؟ كيمشي عنده ليماج ديالو وهي او ان. غير الفرق ما بين لي فونكسيون وما بين سويت سي كو انه هاد لونسومبل هذا اللي كنحسبوا ليه حنايا ليماج ديالو ديما كيكون في ان، عمرو ما يكون مثلا ار، يعني ديما كيكون في ان. دونك معروف لونسومبل دو ديبار ديالو. غنشوفوا ديفينيسيون. Alors, soit I, une partie de N, on appelle suite numérique toute application. Donc, كتمشي من I، هاد ال I راهي واحد لا بارتي كاينه في N. دونك مثلا N عندنا من 0 1 2 3 الى اخره، واحد لا بارتي صغيره. دونك من I vers R كل N كتاسوسي ليا شنو؟ كتاسوسي ليا او N. داكوغ. دونك غنشوفوا دابا نوطاسيون. هاد ليماج ديال N اي نوتي شنو؟ اي نوتي او ان. داكوغ. دونك هادي نوتي شنو؟ نوتي او ان. Elle appelle le terme de rang n. La suite كاملة U
est noté UN. Donc خصنا هنايا نتعلموا اننا نميزوا الفرق ما بين السويت وما بين لو تيرم جينيرال. دونك راه ماشي بحال. دونك ملي كندوي بحال هكا هنايا على UN، راه UN بحال هكا، راه ماشي هي UN entre parenthèses. ملي كندوي على UN entre parenthèses راه هذه هي السويت. داكور، UN entre parenthèses هي سويت، UN بحال هكا راه هو لو تيرم جينيرال. داكور، دونك ناخذ دي زيكزامبل. دونك بحال دابا هنايا عندنا سويت سميناها W. الوغ W دونك مكتوب على شكل ديالاش 1 sur 1 plus 1. هنا عندنا سويت عاوتاني 2n plus 1. هنا عندنا n المهم 2n. بون في لي سويت عندنا دابا دو شوز. عندنا غادي نشوفو في الديفينير، غادي نشوفو سويت اكسبليسيت ونشوفو سويت ريكورون. داكور، دونك هنا غادي هادشي اللي اولو غندوزو لي زابليكاسيون مباشره. دونك عندنا suite explicite. Alors on considère la suite UN définie par هادي. Donc عندنا UN هنايا est égal 2n moins 1. alors رد معايا البال بلي ان suite explicite كتكون مكتوبه على هذا الشكل هذا. كتكون عندك مثلا f ولا UN est égal f ديال n. تقدر تكون بولينوم مثلا بحال دابا هنا عندنا 2n moins 1. تقدر تكون مكتوبه عندك UN est égal 3n au carré moins 1 ولا plus 4 الى اخره، plus 4n par exemple، plus 2، المهم ainsi de suite. الوغ دونك هنا في السويت، هاد السويت اكسبليسيت فاسيل. علاش فاسيل؟ دونك هاد الان اللي كتشوف هنايا اللي بغيتي تكالكولي مثلا U1 U2 U0 U3 U4 U5 فاسيل. علاش؟ كتشد ال U0 كتعوض، الوغ كتغومبلاسي هاد الفالور ديال n على حساب الفالور اللي باغي انت تكالكولي ليها ليماج ديالها. بغيتي تحسب U0 غادي دير U0 2 fois 0 moins 1 الى اخره، وكتسهل عليك المأموريه U1 U2 الى اخره. دونك حنا غنشوفو دابا. Alors, calculer la question, calculer U0, U1, U2. Alors, U0 facile, donc on remplace au H, on remplace au N par 0. Donc, U0 est égal 2 fois 0 moins 1. C'est facile, donc on a le résultat et moins 1. Là, on a 2 0 à 0. On a d'abord U1. Alors, on remplace au N باش بواحد ونكملو. Donc, on a في الحساب جوج في واحد، donc il y a 2. Donc, 2 moins 1 c'est 1. Facile. U2 est égal 2 fois 2, 4. 4 moins 1, c'est 3. Alors, je vous d'abord suite récurrente. Suite récurrente, alors, UN est une suite numérique définie par. Donc, maintenant, alors, UN plus 1 est égal 1 sur 4 UN plus 3 sur 4. هنا ما يمكنش لك تكالكولي شي تيرم الا ما كنتيش عارف لو تيرم اللي قبل منه. باغ اكزومبل ما يمكنش لي دابا نحسب انا U1 الا ما كانتش عندي هاد U0 اللي كتشوف. ما يمكنش لي نحسب U3 الا ما كانتش عندي U2. ما يمكنش لك تحسب U5 الا ما كانتش عندك U4 اي انسي دو سويت. صافي. الوغ لوبجيكتيف هو اننا قال لك في الاول نكالكولي شنو؟ نكالكولي U1 اي U2. داكور. الوغ ملي غادي نبغي نحسب U1 دونك شنو غادي نعوض باش؟ غادي نعوض n، نعوض بلو نومبر اللي قبل منه هو 0. الوغ ملي نبغي نحسب U2 غادي نعطي ال n شنو؟ غادي نعطي ال n واحد. لاحظ معايا هنايا. الوغ شنو هي U1؟ هي U0 بلس 1 اللي هي U1. ما ننساش بلي ان ال n الفالور اللي عطيتو راه هو 0. دونك غادي تولي لنا 1 sur 4 U0 بلس 3 sur 4. U0 هي شحال؟ هاهي ديجا عندنا هنايا 0. دونك 1 sur 4 fois 0 c'est 0. دونك كتبقى لينا هي شحال؟ 3 sur 4. دونك فاسيل. الوغ هنا U2 عاوتاني كيفاش نحسبو U2؟ راه هي U1 بلس 1. دونك هادي هي U2 هي 1 sur 4 fois H fois. دونك شنو عندنا هنايا؟ بيان سور شنو الفالور اللي عطينا ال n؟ عطيناها واحد. دونك بيان سور U1 ديجا حسبناها من قبل هي 3 sur 4. شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا هي 1 sur 4 fois 3 sur 4 plus 3 sur 4. إلا درنا الحساب غادي تعطينا شحال؟ غادي تعطينا دونك هنايا 4 fois 4 دونك غتعطينا 16 بيان سور. هنايا 3
دونك نديرو الحساب هنايا. دونك هنا غادي تعطينا 3 sur 16 plus 3 sur 3 sur 4. alors باش تولي لنا هنايا غادي نديروها تكون هي 3 sur 16 plus دونك هنايا 12 sur 16 دونك كتعطينا 15 sur 16. دونك هنايا نسيت j'ai oublié le 6 هنايا. donc 15 sur 16. d'accord. بون هادشي اللي شفنا دابا، هادشي اللي مهم بزاف في هاد الفيديو هذا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشرحوا ريكيرونس. داكوغ. دونك الفيديو ديال اليوم كان تقديمي حول نشوفوا فيه شنو معنيه سويت، وشنو هي سويت اكسبليسيت، وشنو هي سويت ريكورونت، وكيفاش ممكن نحسبوا لي تاعهم، يعني كيفاش نحسب U1 U2 U3 الى اخره. الى عجبكم هذا الفيديو هذا خليو لينا لي كومونتير، ديروا لايك، كوم سا نافونسيو بزاف.